هوفر باور سكرابليت كاربت واشر لغسيل السجاد سهلة التركيب. أولا أدخل الذراع في القاعدة، ثم ثبته بالمسمارين باستعمال مفك مربع، ثم ثبتي خزان الماء والمحلول بإحكام. أنقلي كل جسم يعيق عملية التنظيف، ثم استعملي مكنسة هوائية لشفط الأتربة والغبار. الآن اضغطي على هذا الزر لفك الخزان المزدوج، ثم افتحي غطاء خزان الماء واملئيه بماء دافئ حتى علامة ماكسفيل. افتحي خزان المحلول ثم أضيفي المحلول حتى علامة ماكسفيل. أغلقي بإحكام ثم أعيدي تثبيته على القاعدة. اختاري نمط الغسيل ووش، دوسي على مفتاح التشغيل ثم هاندل ريليز مع سحب الذراع إلى الخلف لبدء عملية الغسيل. ادفع الماكينة إلى الأمام ثم الخلف مع الضغط على المقبض لسكب الخليط على السجاد. الآن حرر المقبض مع تمرير الماكينة على نفس المسار لشفط الماء الملوث. تتطلب ماكينة غسيل السجاد حركة مطردة أقل من المكنسة الهوائية من أجل نتائج أفضل. لا تبالغي في الضغط على المقبض لأكثر من 4 مرات في عملية الشفط الواحدة لتجنب الإشباع الزائد للسجاد. الآن حول القرص على الوضع الاختياري رنس أي شطف لإزالة رواسب المحلول من المنطقة التي تم غسلها. للتجفيف ادفع الماكينة إلى الأمام ثم الخلف على المنطقة التي تم غسلها مع تجنب الضغط على المقبض. إذا لاحظت تغيرا في صوت المحرك فإن ذلك مؤشر على امتلاء خزان الماء الملوث، فلا بد من تفريغه فورا. في حال غسيل الكنب أو الدرج أديري القرص على ووش، افتحي منفذ توصيل الخرطوم ثم ادخليه باتجاه عقارب الساعة لتثبيته. افتحي منفذ المحلول ثم اضغطي على طرف التوصيل. ادخل الفرشاة في الخرطوم لتثبيتها ثم اضغطي على الزر لبخ الخليط. حرر الزر ثم افركي جيدا. ارفعي يدك قليلا لشفط الماء الملوث للحفاظ على ماكينة هوفر، وقبل تخزينها تأكدي من غسل وشطف وتجفيف الخزانين.